السلام عليكم، مساء النور. ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وهذا الفيديو تلقاكم في اتم الصحه ان شاء الله. الوغ نتمنى هاد الظروف ما تكونش عكزاتكم، سيرتو ديال لا بانديمي، ما تكونش عكزات شي واحد انه يبروسيدي لي زيتاب ديال لا ريشيرش دومبلوا او بيان دو بيرمي دو ترافاي، ما عرفتش نامبورط كوا اللي نتوما محتاجينه، ولا ليميغراسيون ولا هذا. بيان سور جو سي كو بالنسبه ليميغراسيون sont pas encore ouverts، mais بالنسبه la recherche d'emploi bien sûr هادو محلولين، وان شاء الله لو ديبي دو موا جانفي ou bien 2021 غادي يكون يعني فيه بزاف الفرص اللي محلوله، والعدد ديال الناس اللي هما دايرين لهم طلب وباغيين يدخلوهم يعني عدد كبير. الوغ الواحد ما خصوش غير يعجز ويقلب، وان شاء الله يلقى لا شانس ديالو. وبيان سور كنتمنى تبارطاجيو معايا الناس اللي فتهم ولا الناس اللي كنت سبب باش انهم يلقاو داك المعلومه اللي يقلبوا عليها و ايزون ريوسي باش انهم ياخذوا يعني لقاء مع ان امبلويور. خلينا نعرفوا يعني نبارطاجيو هذيك الفرحه مع بعضياتنا. الوغ اليوم جيتكم موضوع ديال سي با ماشي موضوع جديد، وانما هو التذكير لكم بالنسبه للناس اللي مسجلين في كيبيك اون تيت، حيت فيها لي بورت اوفيرت سون اوفير دوبي لو 1er ديسمبر et ça expire le 17 janvier. alors قلت او نسيتو ولا شي حاجه، au moins je vous fais le petit rappel قبل ما نمشي مع الديتاي ديال او بيان لي زانفورماسيون اللي جبت لكم اليوم. كنتمنى انكم ديروا لايك لهاد لا فيديو باش بحال الالغوريثم دو يوتيوب يعترف بلي فيديو وبالكونتوني ديال لاشين باش يبروبوزي على ناس اخرين، ومن هانيت باش تدعموني حتى انايا. وكنتمنى بالنسبه للناس اللي اول مره كيشوفوا لا فيديو انهم يديروا اشتراك في القناه، وبيان سور افعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وما تنساوش نتوما لايك قبل ما تبداو تشوفوا في لا فيديو، واكيد غادي يعجبكم الكونتوني ومتيقنه بانه غيفيدكم. وبيان سور لو كا او ما مهتمش بلو كونتوني، كنتمنى انكم تبارطاجيو لو ليان مع احبابكم وصحابكم اللي يقدروا يكونوا انتريسي في هذا الموضوع بالضبط. الوغ المهم جيتكم اليوم بكيبيك اون تيت لا باج. بيان سور لي ليان غنخليهم لكم في لا بواد دو ديسكريبسيون. اللي تقيد راه مزيان، واللي مازال ما تقيدش كنقول لي تقيد، لانه ما تغطيوش لا شانس. vous avez jusqu'au 17 janvier باش ديروا لانسكريبسيون ديالكم. بيان سور غتمشيو في كيبيك اون تيت لا باج، وغادي تشوازيو la journée Québec monde. Bien sûr, vous allez trouver toute l'information dessus. Quand on clique dessus, ça nous donne quoi? alors bien sûr هاد الموضوع هاد لا جورني هادي مختصه ولا حتى 46 بوست وبين اوفر دومبلوا اللي هما ديسپونيبل فيها. و parmi les domaines les plus demandés هما الناس اللي مختصين في لي جو فيديو ولا لا سانتي ولا لا تكنولوجي دانفورماسيون ou bien le manufacturier ou l'usinage. هادو مطلوبين بزاف. alors عندك jusqu'au 17 janvier باش انك دير l'inscription ديالك. moi je vous conseille de vous inscrire quand même. On sait jamais si c'est vrai, je vois pas qu'il y a du changement pour une certaine période pour les postes qu'ils ont proposés, mais on sait jamais d'ici là inchallah ما عرفتيش la chance كون. alors tout le processus d'inscription ou bien le processus d'inscription est entièrement gratuit. ما عندك ما تخلص على l'inscription، يعني محلولين لك البيبان باش انك تونطي فيهم لا شانس.
bien sûr خاصك compléter le formulaire ديال l'inscription en français. بيان سور الا محتاج شي مساعده كتلقاو هنايا واحد لو لين تيقول لك كونسلتي لو توتوريال، هذاك تيوريك كيفاش دير الحاجه اللي ما انتش عارفها. بيان سور هاد لو بوست هذا وبيان هاد ليكزامان هذا سي با ليكزامان مي لي هاد لو بورت اوفرت كوم جو فوز اي مونسيوني. L'inscription كتبدا من le 1er décembre jusqu'au 17 janvier. À partir de cette date-là, vous aurez les dates de convocation غادي تكون ما بين le 1er et le 3 février. Vous allez recevoir les convocations. إلا بالنسبة للناس اللي هما تقبل لهم الدوسي ديالهم غادي تكون par courriel وغيصيفطوا لكم واحد الكونفوكاسيون pour l'entretien. À partir de entre 8 et 19 février 2021, les entretiens d'embauche, ça commence. Bien sûr, si vous êtes sélectionné, vous allez être convoqué et pour cela, vous devez vous préparer pour l'examen. Bien sûr, هذا غيكون un entretien d'embauche en ligne, يعني غيكون virtuel هكا بالفيديو soit via Skype ou bien directement avec un gestionnaire de l'entreprise. Bien sûr, votre CV, il faut qu'il soit bien adapté à l'offre pour laquelle vous avez postulé, ou bien il faut qu'il soit bien préparé en français. Bien sûr, إلا كنتو à l'aise en anglais ما عندكمش مع الفرنسي pas de problème, vous pouvez le faire en anglais aussi. Mais en général, il demande en français. Bien sûr هنايا كاينه واحد لا فيديو الا بغيتو تشوفوها. Bien sûr هذا غير juste un petit rappel sur les normes québécoises, comment on prépare un CV. الا تفكرتوا راه la séance ou bien la vidéo اللي صيفط لكم الاخرى ماشي الاخرى à propos de CV راه عندها les mêmes normes اللي غتلقاو هنايا. بيان سور في هاد لاباج هادي من بعد ما كتكليكيو على جورني كيبيك موند غتقدروا تهبطوا لتحت غادي تلقاو كومون بيان ان فو بريباري بور ان انتروتيان دومبوش. بيان سور انا هضرت لكم على لونتروتيان دومبوش كومون فو بريباري كومون سا فا سو ديرولي دو ا زد. مي كوميم عندكم هنايا واحد بيتي رابيل de plus pour vérifier ce que vous avez besoin. Bien sûr كيقول لك préparez votre candidature يعني préparez la candidature ديالك l'offre d'emploi ديالك le profil ديالك bien sûr يكون adapté مثلا لي طاش اللي حطيتي في السي في يكونوا adapté للأوفر اللي انت لقيتيها. Bien sûr, étudier et perfectionner votre français avant l'entrevue. Si إلا شتي مثلا راسك عندك واحد لو مونك في vocabulaire ولا la composition des phrases ou quoi que ce soit بالنسبة للغة الفرنسية حيت l'entrevue c'est sûr غيكون نقولك 99% يقدروا يكونوا français parce que la plupart des gens au Québec ils parlent français. Mais si vous êtes à l'aise en anglais, vous pouvez demander. Mais ici, ils demandent le CV en français. Planifiez votre projet, informez-vous sur la ville de Québec et ses environs, visitez le site de l'entreprise et soyez préparés à répondre aux questions qui vous seront posées. يعني دوك لي كيسيون اللي كنت هضرت لكم عليهم يعني حاولوا تراجعوهم وحاولوا ديروا دي ريشيرش sur Google pour trouver d'autres questions اللي تلقاو اسئله وحدين اخرين اللي غادي تقدروا المهم تجربوهم على راسكم وتبريباريو لي ريبونس اللي غادي تقولوهم في هذوك لي كيسيون. Alors préparez votre entrevue d'embauche en ligne. يعني ملي غيكون عندكم لونترفيو اون لين خاصك تبريباري بحال لا فيديو اللي هضرت لكم عليها اللي قبل الاخرى اللي كتهضر على لونترفيو بار سكايب. هادي راه كتهضر لكم على نفس الحوايج اللي كيهضر لكم عليها هنايا في هاد لاباج هادي. الوغ يعني الا راجعتوا الا تفرجتوا في لي فيديو ديالي راه سي سور اي سيغتان vous allez réussir. C'est sûr et certain, je vous ai
جيتكم بالديتاي ديال الديتاي، يعني جيتكم بسطتها لكم لدرجه ما غتلقاوش لا ديفيكولتي. يعني كلشي هو ساهل، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. بارفو حنا اون طونك بيرسون كتبان لينا ديك الحاجه بانال، ولكن ما تنابليكيوهاش في لو مومون ديال لوطخ في. ولكن انا لاش جبتها لكم في لا فيديو، غير باش ناكد لكم بان ce sont des choses banales mais حنا on est obligé de les faire parce que l'employeur هاش كيطلب واش كيطلب. يعني pour réussir une entrevue, pour réussir à accrocher l'emploi اللي حنا جايين عليها، خاصنا نعتمدوا ولا نمشيو على لي زيكسبيريونس ديال الناس اخرين اللي سابقينا، نمشيو على لي كونساي اللي تعطاو لينا، نمشيو على لي زانفورماسيون اللي تنلقاو في لي سيت ويب ديال لو غوفرنمون دو كندا او بيان دو كيبيك سبيسيفيكمون. المهم انا هضرت لكم كاع على المعلومات، كنتمنى انها تفيدكم وانكم تستافدوا منها كوم الفو. الوغ كوا دوطخ ايسي بيان سور، الا عندكم اي كيستيون تقدروا تتصلوا معهم، عندكم لي ليان هنايا سوا باغ فيسبوك سوا لينكدين وسوا انستغرام. ما عرفتش واش دخلتوا للسيت ديال لينكدين، واش درتوا فيها شويه، واش تسجلتوا فيها. صراحه سا مانتيريس نعرف. بيان سور غتلقاو لو نون ديالي لا بغيتو، يعني qu'on reste en contact sur LinkedIn aussi. Vous pouvez m'envoyer l'invitation si vous trouvez mon profil. Sinon, je vous laisse savoir. Bien sûr, quoi d'autre ici? La dernière chose sera les offres d'emploi dont je vous ai parlé, ou bien les postes اللي كيطلبوهم. بيان سور نتوما تقدروا تقلبوا على حساب لوبسيون اللي بغيتو نتوما، سوا لو ليو ديال لونتروتيان او بيان لو دومين او بيان اش من نيفو ديتود كيطلبوا، او بيان اش من اكسبيريونس كيطلبوا، ولا لو نيفو دو كونيسونس ان لونغ فرونسيز او انجلي. يعني نتوما عندكم لو شوا سانسيرمون بلان. يون ا بلان دو بوست، سي فري 46 c'est pas trop plein, mais quand même vous avez un choix à choisir ou bien tenter la chance là-dedans. Alors هذا ما عندي اليوم. صراحة جيتكم سريعا ما بغيتش نطول عليكم بزاف، لان ديجا هضرت لكم على لو سيت ووريتكم كيفاش تسجلوا. الى غنحط لكم لو لين ديال الباج وبيان ديال الفيديو اللي هضرت لكم على اون تيت كيبيك اون تيت بليتو، اللي كيفاش تسجلوا فيها ولا لي انفورماسيون بريسيدونت، غنحطهم لكم في لا بوات دو ديسكريبسيون او بيان في البلاي ليست اللي كتعطى لكم في لافان ديال لا فيديو. اللي عنده شي كيستيون ولا اللي عنده شي استفسار مرحبا بكم في اي وقت. ان شاء الله نتمنى انكم تفرجتوا في لا فيديو حتى لافان، وان شاء الله انكم كلكم درتوا سبسكرايب ولا ابوني اي جيم لا فيديو باش تطلع وتدعمونا. شنو اخر جي ريان دوطخ. الوغ كنقول لكم شكرا بزاف على التتبع ديالكم، و بروشين فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.